سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي. اللهم بحق قاف ها يا عين صاد انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، وأهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة يا ذا الجلال والإكرام، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي. اللهم بحق قاف ها يا عين صاد انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، وأهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة يا ذا الجلال والإكرام، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي. اللهم بحق قاف ها يا عين صاد انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، وأهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم
إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة يا ذا الجلال والإكرام عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك